من اول مرة هتعمليها هتدي لون احمر مش طبيعي لشعرك. كله هيسألك بتستخدمي ايه للشعر وايه نوع الصبغة، ما يعرفوش انك بتستعملي صبغة طبيعية غير ضارة نهائي وممتازة وفعالة للشعر. النهارده جايبه لكم وصفه طبيعيه خطيره للشعر، مش مجرد صبغه طبيعيه بتدي لون احمر جميل وجذاب، لكن كمان بتطول الشعر وبتكثفه، بتخليه لامع وصحي من اول استخدام. يعني هتاخدي لون وصبغه وفي نفس الوقت علاج وتغذيه للشعر. خليكم معايا خطوه بخطوه وهتشوفوا النتيجه بنفسكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده واشتراك لو لقيتي نفسك مش مشتركه. يلا بينا نبدا الوصفه دي على طول. هشرح لك المكونات والفوائد بشكل مختصر عشان برضو تكوني وانتي بتستخدميها تكوني فاهمه المكونات وايه فوائدها. اول مكون عندنا وهيكون معلقه من الروزماري او اكليل الجبل، وده بيزود الدوره الدمويه في فروه الراس فهيخلي الشعر يطول بسرعه ويمنع التساقط. المكون التاني هيكون معلقه من القرنفل، وده بيدي لمعان رهيب للشعر وبيقوي البصيلات. المكون بقى الثالث عندنا وهو معلقه من حبه البركه، ودي غنيه جدا بالعناصر اللي بتغذي فروه الراس وبتمنع التساقط وتدي قوه للشعر. اخر مكون عندنا بالنسبه للاعشاب وهو هيكون معلقه من بذور الكتان، ودي مليانه اوميجا 3 وبتدي ترطيب وبتقلل كمان من الهيشان والتقصف وبتخلي الشعر انعم وفيه لمعه كده وترطيب خيالي. هنحط معلقه من كل مكون على كوبايه كبيره من الميه وهتسيبيهم يغلوا على النار حوالي 20 دقيقه، وانتي طبعا مغطيه على الاناء عشان ما يطلعش البخار الميه في الفوائد بتاعه الاعشاب. الخطوه دي مهمه جدا عشان ناخد كل الفوائد اللي في الاعشاب. يلا بينا هنحطها على النار مع بعض وهنبدأ ان احنا نكمل الوصفة، مش هنتعطل. يعني الاعشاب هتكون على النار بتغلي وفي نفس الوقت هنيجي نعمل الخطوة المهمة في الصبغة بتاعتنا، هو تجهيز المكون الاساسي والرئيسي في تغذية وتطويل الشعر واعطائه اللمعة، وهو تجهيز السدر. بعد ما خلصنا مغلي الاعشاب هنيجي دلوقتي على السدر. هناخد معلقتين كبار من السدر وهنضيف عليهم شويه من ميه الاعشاب اللي عملناها. زي ما انتم شايفين قدامكم يا بنات، الاعشاب السدر عندنا ما فيهوش اي شوائب، ناعم جدا وما فيهوش اي شوائب لان احنا بنطحنه كذا مره وعلى كذا خطوه، فبالتالي لما بتاخديه بيكون ناعم جدا جدا. هناخد معلقتين كبار من السدر وهنضيف عليهم شويه من ميه الاعشاب اللي عملناها في البدايه، وهنضربهم في الخلاط او بالهاند بلندر لحد ما يبقى القوام ناعم زي الكريمه. وده هيكون خطوه اساسيه هنحتاجها بعد شويه قدام في الوصفه بتاعتنا. لو مشيتي معايا خطوه بخطوه في الوصفه دي اوعدك انك هتطلعي بفايده عظيمه جدا جدا من الوصفه دي وبلون رهيب كانك بالظبط صبغه شعرك عند الكوافيره بس بدون اي ضرر. وهنا الاعشاب بتاعتنا هنسيبها تبرد شويه، لكن الافضل ان انت تستعملي في الوصفه دي كل الاعشاب اللي احنا بنستخدمها الميه تكون سخنه او دافيه شويه. دي حاجه حلوه قوي ان هي ما تكونش كمان ساقعه، لان الاعشاب السخنه بتساعد اكتر على ان السدر او عامه كل المكونات اللي هنستخدمها النهارده انها تتنقع في الميه السخنه وتطلع كل الفوائد بتاعتها بشكل سريع. هضربه بالهاند بلندر وبعدين اجيلكم. وده بقى القوام بتاعنا. تعالوا بقى للجزء المهم والاهم في الوصفه دي كلها، لان كان في الاول ده هو عباره عن تحضير مكونات اساسيه ومهمه في الوصفه بتاعتنا. عشان مش عايزه اطول عليكم يلا بينا. انا بس يا بنات عشان لو في اي اطاله في الفيديو انا بحاول على قد ما اقدر ان انا امشي معاكم في الخطوات، لاني بلاقي كميه كومنتات كتيره لما بعمل وصفه سريعه. تعالوا بقى للمكونات الاساسيه. المكون الاول اللي عندنا واللي هيعمل صبغه طبيعيه وهتديكي لون احمر جذاب وهو المكون الاول، وهيكون نوى التمر او نواه التمر. هتستخدمي 2 معلقه من نوى التمر. نواه التمر بتقوي الشعر جدا جدا، بتمنع التقصف وتخلي الشعر ناعم ولامع. نواة التمر دي يا بنات من الحاجات الممتازة عندنا ودايما بنستخدمها، وما شاء الله اول باول بتخلص من عندنا ودايما عملائنا بيرجعوا يطلبوا منه تاني. المكون التاني بقى وهو المشاط. المشاط الفترة اللي فاتت دي كان عامل ضجة رهيبة لان هو عبارة عن اعشاب مختلفة وكتيرة جدا، فطبعا ممتازة للشعر. هتستخدمي 2 معلقة صغيرة من المشاط، وده مكون طبيعي مشهور جدا، بيكثف الشعر، بيقلل التساقط، وكمان بيخلي الشعر ناعم قوي.
المكون بقى التالت اللي هيكون عندنا وهو 3 معالق من الحنة الطبيعية، ودي أساسية عندنا وتعتبر من الحنن الممتازة، وريحتها لما تشميها بتلاقيها رهيبة. يعني ريحة حنة بجد أنا نفسي بقالي سنين مشمتهاش. وطبعا دي أساس أي صبغة طبيعية، بتدي اللون الأحمر وبتغذي الشعر، ومع المكونات اللي احنا حطيناها فاللون هيبقى أقوى وأقوى. بعد كده نبدأ نضيف مغلي الأعشاب اللي احنا عملناه في الأول بالتدريج لحد ما القوام يبقى ناعم. في حاجة هضيفها برضو كمان شوية كده بعد ما احط الأعشاب بتاعتي، وده مكون خطير جدا ومهم، ولما تسألوا عنه اسألوا عنه عند عطارين كبار، لأن العطارين دول هم اللي بيبقوا عندهم المكون ده، وهقول لكم برضو ايه المكون ده. لكن الأول لما أطلع قوام الحنة مظبوطة عشان ما تكونش ماسكة منك او سايبه قوي لدرجه انها تقع من شعرك وانت بتحطيها وتستهلكيها وتفقدي نصها. تمام، هبدا ان انا اقلب بالشكل ده زي ما انتم شايفين طبعا. وبعد كده هبدا ان انا بقى اضيف بالتدريج برضو الاعشاب، لان انتم شايفين طبعا ان قوام الحنه مش يعني قوام ماسك خالص، مش القوام اللي احنا عايزينه. المكون بقى اللي انا بقول لكم عليه ده يا بنات، وده مكون مهم جدا جدا، وده اللي بيدينا اللون الاحمر اللي بيقوي بيثبت الصبغه اكتر، واللي هو حاجه اسمها الفوه بودر. تمام، اللي هو اسمها الفوه. الفوه دي يا بنات عباره عن صبغه طبيعيه بتثبت اللون وبتكتر من اللون بتاعنا. فالفوه دي مهمه قوي في الوصفه، حاولي على قد ما تقدري ان انت تعرفي تجيبيها من عند العطارين وتوصلي لها وتجيبيها. هتحطي منها معلقه صغيره. الحاجة كمان التانية واللي هنحط منها معلقة صغيرة برضو وهي خل التفاح، مهم جدا لان هو بيقفل مسام الشعر وبيثبت اللون. تثبيت اللون ده مهم، فانا حطيت معلقة من خل التفاح. لو مش عندك خل التفاح ممكن تستخدمي الخل الابيض عادي جدا، تستخدمي منه برضو معلقة واحدة. هنا بقى عشان الشعر يبقى طري وناعم بعد الصبغة هنستخدم بيضة كاملة. لو انتي مش عايز تستخدمي البيض خلاص مش مشكلة، اكتفي بس بعلبة من الزبادي. انا مش بحط الزبادي كلها بصراحة، انا بحط نصها، يعني زي نص كوب او نص عبوة صغنونة من الزبادي الطبيعي. بيطري الشعر جدا، عشان ممكن المكونات اللي احنا استخدمناها تسبب جفاف للشعر مثلا، فاحنا بنحط اي حاجة تطري. زيت، لو ما عندكيش زبادي او ما عندكيش بيضة تقدري ان انت تحطي حوالي 3 معالق كبار من اي زيت عندك بيطري الشعر، زيت الزيتون، زيت جوز الهند، زيت الجوجوبا، زيت السمسم، الحاجات دي كلها بتطري الشعر جدا. واخيرا هنضيف خليط الصدر اللي جهزناه قبل كده في بداية الوصفة. هنخلط كويس جدا بالخلاط او بالهاند بلندر لحد ما يبقى عندنا خليط كريمي ناعم متجانس مع بعض. هتقلبيهم شويه حلوين كده، فعشان كده بصراحه ممكن تستخدمي الخلاط. لو مش عندك خلاط ممكن تستخدمي الهاند بلندر او مضرب البيض عادي. انا بصراحه بحب ان انا القوام ده اضربه بمضرب البيض، وخصوصا لو مضرب البيض كان 2. تمام، بقعد اضربه كده بجد فوق 10 دقايق، بيبقى ناعم جدا، بيبقى قوامه كريمي، وانا حطاه على شعري بيبقى طري قوي كده ومش مكلكع. زائد وانا بغسله بقى بالشامبو بيطلع على طول في الميه في الشامبو كل حاجه، بحس ان شعري بيتغسل بسرعه جدا جدا. فده برضو مهم، القوام لما بيكون كريمي وناعم كده مش بيزعجك وانتي بتغسليه. طريقه استخدام الوصفه دي بقى بسيطه وسهله جدا، الخطوه بتاعه تطبيق الوصفه هتبقى كالاتي. هنفرد الصبغه دي على الشعر كله من الجذور لحد الاطراف، وهنسيبها على الشعر من 4 ل6 ساعات كامله. بعد كده هتغسليها بالشامبو كويس جدا، وهتتفاجئي بالنتيجة، لون احمر طبيعي لامع. مع الاستمرار كمان على الوصفة هيبقى اغمق واوضح اكتر. عايزه اقول لكم كمان ان كل المكونات اللي احنا استخدمناها النهارده متوفره في المتجر الخاص بالقناه. يعني لو انت مش عايزه تلفي كتير وتدوري هتقدري تطلبي كل حاجه جاهزه. هسيب لكم طبعا لينك الويب سايت بتاعنا موجود في اول كومنت مثبت مخصوص للبنات اللي عايزه تطلب المنتجات دي كلها من داخل مصر. تمام، طبعا لو انت قدرتي تجيبي المنتجات دي من اي مكان او من العطار، لكن للاسف صعب جدا تلاقيها. انا نفسي قبل ما اشتغل فيها بصراحه ما كنتش بلاقيها، فطبعا اسهل لك ان انت تطلبيها اونلاين وتجيلك لحد عندك، وبتبقى ارخص كمان. طبعا يا بنات جربوا الوصفه دي وبجد النتيجه هتبهركم من اول مره.